السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. شكرا جدا على كلامكم الحلو، على تشجيعاتكم، وخصوصا تعليقكم الدائم على صوتي وان صوتي عاجبكم. ميرسي جدا، خليتوني كل شوية اسمع الفيديوهات تاني. بصوا بقى، النهاردة هعمل لكم طريقة البسكوت بالعسل الاسود. بسكوت بعسل اسود، مستغربين ليه؟ على فكرة حلو وسهل وهتحبوه ومفيد جدا، خصوصا في الشتاء، والعسل مفيد والولاد ساعات مش بتحبه. حتى تعالوا شوفوا كده معايا المقادير. مقاديرنا النهاردة الأساسي فيها هي كوباية العسل الأسود، وتاني حاجة هو الدقيق. بصوا يا جماعة، هو المقادير 3 كوبايات دقيق، بس أنا هحطهم واحدة واحدة. معانا بيضة، كيس فانيليا أو 2، ونص كيس بيكنج باودر. ودي سمنة يا جماعة، دي سمنة وأنا مسيحاها، ما ينفعش نستغنى عنها بالزيت بس. ممكن نحط جزء زيت على سمنة لكن زيت بس مش هينفع، لأن عيش النهاردة أو بسكوت النهاردة بيكون طري شوية. تمام. اول حاجه النهارده هبدا بيها، هنزل كوبايه العسل الاسود. على فكره العسل الاسود مفيد جدا وحلو قوي في الصيف، وبيقوي المناعه، وحلو قوي لنزلات البرد وللصدر والكلام ده كله، وولادنا مش بتحبه. فهي فرصه بقى ان احنا نديها لهم بشكل مختلف، خصوصا ان كمان الترم التاني هيبدا، فممكن نحطها كمان في اللانش بوكس بتاعهم. وانا بقى بضرب العسل، نزلت عليه بالبيضايه. على فكره في حته قشره بيضه نزلت اهي، بس مش هسيبها، يعني هي هتطلع، يعني هتطلع. المهم طلعتها الحمد لله، وخدت بالي ان في حته صغيره كمان برضو طلعتها. انا بحب قوي اقول لكم على ادق التفاصيل. يلا بقى طلعيها بقى، يلا يا دودو، يلا نكمل. ماشي. بعد كده حطينا كوبايه العسل، قلنا حطينا البيضايه الواحده. طبعا هننزل عليها من الفانيليا، ما هو ما دام في بيض يبقى لازم يبقى فيه ايه؟ فانيليا. انا جايبه فانيليا اكياس، لكن لو انت عندك الفانيليا السايله دي حلوه جدا وبتأدي طبعا الغرض. طيب حطينا الفانيليا، هننزل هنا بالسمنه. احنا ما اتفقنا دي سمنه واحنا مسيحينها. طب والزيت يا دودو؟ دي زيت بس مش بينفع، ممكن نحط الاتنين مع بعض. تمام. وهو مقدار السمنه مش كتير زي ما انتم شايفين، يعني كوبايه ومش مليانه كمان. وبدات هنا اضربها، هضربها ضرب يانا هي بقى. المهم بدأنا أضرب، بس الصراحة حسيت إن المعلقة مش مساعداني، فجبت إيه؟ جبت بقى إيه؟ المضرب، السلك، وبدأت أضرب بيه. ونزلت بأول كوباية دقيق، نزلت بيها يا جماعة على مرحلتين لو انتوا خدتوا بالكم، مرة والتانية. اضرب اضرب اضرب، احنا بقالنا فيديوهين بنضرب بس كل ضرب ضرب تمام. ودي تاني كوباية نزلت برضو بيها، واشتغلت برضو بيها ضرب. وبدأت بقى ايه؟ احاول اني الم كل الدقيق اللي في البولة، لان هي تكون يا دوبك على قد المقدار. هما ال3 كوبايات دقيق، بحاول ان انا ما اخليش في البولة ولا منهم ولا دقيق. دي كانت الكوباية التالتة، برضو نزلت بيها على مرتين زي ما انتم شايفين. وبدأت أضرب وألم كل الدقيق من البولة. بصوا يا جماعة، هي مش بتبقى زي الكيك سايلة، لا، هي هتبقى عجينة. بصوا هنا نازلة ازاي؟ لا، أنا مش عايزاها سايلة كده، أنا عايزاها عجينة. هبدأ أضرب وأعجنها زي ما بنعجن. هما 3 كوبايات دقيق، بس لو أنا بعجن وحسيت إن هي طرية شوية، أو زي ما انتوا عارفين طبعا التست اللي احنا بنعمله إن هي لسه لازقة في إيدينا، بنزود الدقيق بالرشات. دي بترجع، أصل في نوع دقيق بيشرب ونوع لا. هنا بصوا كنت انا عجنتها، هنزل عليها بنص الكيس الباكنج باودر، مش الكيس الباكنج باودر كله، نص الكيس بس. وهبدا اعجنه معاها. بصوا العجينه شايفينها بقت عامله ازاي اهي، وايدي نضيفه جدا، ما فيهاش اي نوع من انواع العجين. طريه بس مش بتلزق في ايدي. هديها كل البيكنج باودر زي ما انتم شايفين. وهبدا بقى في المرحله اللي بعد كده ان انا اخدها، بصوا ادورها بالشكل ده. على فكره هي بتفرد في الفرن، فأولا لما تيجي تعمليها سيبي مساحة ما بين كل واحدة وواحدة. تاني حاجة لازم تبقوا عارفين ان هي مثلا لو انا مثلا عايزاها صغيرة اصغر الدايرة، لو انا عايزه حجم البسكوته كبيره اعملها دايره كبيره. انا عامله الدواير كبيره، انا حابه الحجم ده. لو انت عايزه تعمليها اصغر صغري. هي الحجم دوت مع كميه المقادير اللي انا قلتها اخدت معايا صينيتين. لو انت عايزه تكتري وتعملي بسكوت اكتر، لو عدد اسرتك اكتر، ساعتها طبعا هتصغري شويه في الدواير. تمام. ودي تاني صينيه انا دورتها زي ما انتوا شفتوا وحطيتها، وبعد كده بعملها بالشوكه. لو انت عندك اي شكل من الاشكال عايزه تشكلي بيه، مفيش، ما عندكيش الشوكه، بتأدي الغرض وبتدي والله شكل حلو جدا وانسيابي. عملتها كلها بالشوكه
ما سبتش ولا واحدة زي ما انتوا شايفين، عشان تبقى شكلها حلو وعاطية فيها شكل. في ناس بتبقى عندها قطاعات، عندها حاجات بتدي اشكال تانية، مفيش اي مشكلة. وخدتهم على الفرن، ما بتتحطش على الصاج، بتتحط على الشبك او على الرف. وادي منظر البسكوت بعد ما طلع، يا سلام. يا حلوين، انا رفعتها كمان على الشوايه، يعني سويتها على من تحت، وبعدين رفعتها شويه تحت الشوايه عشان تاخد الوش ده زي ما انتوا شايفين كده، يبقى فيه طعميسه. طحميسه حلوه الطعميسه دي. بصوا بقى البسكوته من جوه، شايفين العسل الاسود؟ مفيده وحلوه وسكرها مظبوط، جميله. جربوها، وهستنى صور الوصفات بتاعتكم، هتوحشوني. باي باي.